هذه قالت لك نسيبي وبنتي بغاو يجوا يسكنوا عندي، انا راني قابله وراجلي مشى قابل، مع العلم عنده مواليه، واش تنصحني؟ حاطه ايموجي تاع بكا، حنط لي حنطك بكي عليه نهار اللي توال فيه نوري لك تقعدي تبكي. هذه بالك مقلوعتك تحاول تجيبو تسكنيه تما، كي تقولي عنده مواليه هاو يجينا عنده مواليه، هاو زوجتيها باش تجي تسكن تما عندك، يعطيك زعما يعقد على راجل ولا كي؟ انا نسيب كاع ما يسكنش عندي، يقعد في دارهم. يا اما زوجتو فاني بنت فاني يجيبها ويجي يجيب جرادة، هاو يروح عند امو يروح يكري لها يا سيدي، يكري لها برا ولا يدبر سكنه. بغا الزواج نجيبو انا يسكن عندي، تا لوين تا يسكن، تا يعطو سكنه ويروح من l'Amérique، تا نواضرو يبيض يقعد معايا. غدوه من يولي طايح في بنتك تما يبندر فيها ويك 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 ويك، تدخلي عليها وليدي ها بركة عليها، يقول لك نسيبتي ما تدخليش روحك بيناتنا، ها راه تسرع عليك وتسرع على راجلك، هكا تبغي حنط لي حنطك هكا، وخليه يديها الا زحفت تجيك غضبانه كيما الغاشي ويدخل ويقولي له على ضربتها راسك مرفوع وتهضري معاه يقول لك غلطه ولا بصح، تما يبردها ويولي يعايركم كاع، يتحل كاع عليكم منيتي، يجي نعجة اين ود القرون. نسيب كاع ما تسكنوش عندكم، زوجتي بنتي يتكاكا بيها، تي تجيبي كنا لولدك اللي عندك واه، بصح نسيب يروح دبر راسو، يروح عند امو، يروح يكري لها، يروح المهم تما لا راجلك عنده الصح، ولا تجي لا بتجيبيه دبر راسك منيتيها مربوط على ودنك، حنط لي حنطك يا لطيف.